البداية كنا لاعبين بسيطين، حلمنا كان أن أصبح لاعبين كرة قدم محترفين فقط. عندما تم توقيع العقد، عقد محترف في 17 من العمر فقط لهذا اللاعب، وأن تأتي في فريق بلاعبين مهاريين جدا. عادة لا تحاول أن تبرز نفسك مباشرة، لكن هو كان لديه هذه الإمكانية أن يسيطر على نفسه وأن يبرز مهارته دون أي خوف. الأكاديمية بأكملها، الجميع كان يقول لنا هذا اللاعب سيصبح أسطورة. في ذهنه كل شيء كان مرحلة حتى يبلغ القمة. أراد أن يكون أساسيا، أراد أن يصبح ممتازا في دوري الأبطال، أراد أن يلعب في منتخب فرنسا. هذا ما كان يقوله. ثم سأذهب للريال مدريد وفي نهاية الأمر سأفوز بالبالون دور. تلعب في هذا النادي الذي لعب فيه زيدان ورونالدو، أمر رائع. كريم هو كرة القدم، الطريقة التي يلعب بها كرة القدم. ليس هنالك الكثير من اللاعبين الذين يلعبون مثله. هو قادر على أن يفعل أي شيء، قادر على أن يغير نسق المباراة، يتمتع بموهبة فريدة، هو فنان. ما أبهرني فيه هو لمس الكرة، السيطرة على الكرة شيء لا يصدق. من الرائع أن نشاهد ذلك. كريم لديه شخصية قوية جدا، أنه لاعب للفريق، ليس بالشخص الذي هو مهووس بنفسه وبذاته فقط، ولا يريد الفوز بالبالون دور بغض النظر عن زملائه. لا يفكر في تسجيل أكثر من غيره، بل يعمل من أجل الفريق. إنه لاعب للفريق، وتطور بطريقة كبيرة جدا إلى درجة أن الكرة الذهبية أصبحت نتيجة منطقية. إنه الشخص المهووس بفريقه. كريم مع كريستيانو أو بغير كريستيانو، عندما خرج كريستيانو أصبح له مسؤولية كبيرة في الفريق، وفي بعض الأحيان المسؤولية تصبح ثقيلة وعبء، ولكن هو يتمتع بشخصية سمحت له بأن يدير العمل بصورة ممتازة. قد يسجل في لمحة بصر وأن يقوم بحركات رائعة. الموسم الماضي فعلا كان استثنائيا، رغم أن الأمور صارت في لحظات الأخيرة من كل مباراة، لكن هذا ليس من محو الحظ. كلا، ليس الحظ. إنهم هؤلاء هم اللاعبون الموجودون في المباريات الكبرى ويصنعون الفارق في أي لحظة. لم يكن يتوقع أحد ذلك، وصنع الفارق ليكون شيئا مختلفا. هو كريم. هو شاب ولاعب يتمتع بالطبع. عندما ينمو وينضج ويكبر في العمر يكون له لعب وصورة وطريقة مختلفة. كريم